السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ أنيا وأمير. اليوم جيتكم بوصفة تاع gâteau au chocolat بمناسبة عيد الطفولة تاع 1 جوان. هاي ليك بنتي هنايا ديرلكم gâteau chocolat يا اخي انيا. Alors نقولوا عيد سعيد للاطفال. Bonne fête à toutes les enfants. À toutes les enfants. Bisous. Bisous. Allez نبداو في الوصفة، نبداو في la recette ياك انيا. Alors واش عندنا؟ عندنا كاس سكر، عندنا كاس زيت، عندنا كاس وربع تاع الحليب، عندنا 4 بيض، عندي نص كاكاو كاس هذاك النص، ونزيد عليها هذه chocolat poudre تاع les enfants، وعندي هنايا مغرفه la vanille و sachet la levure chimique و bien sûr كاس ونص فرينه. Alors نبداو ب la sauce. واش نديرو؟ نديرو في blender تاعنا ولا في هادو les hachoirs، les mini hachoirs. Bon الحاجة الاولى نبدا. Allez انيا نس نخمر الزيت، نديرو الزيت. ديري هيا، ديري نتيا. Alors هنايا ما عنديش كيسان هادو assez، صافي دوك نقيس بيهم، بصبري بالعقل. Voilà بالعقل، شو بالعقل، كانت العقل. هاجو OK OK la cuillère هاك، ديري la cuillère. D'accord non comme ça انيا، هكا هكا حطي حطي. نح اكسفوسي مكدس اكسفوسي. Voilà voilà هنايا كيلت بنفس الكاس، درت نص كاس تاع الكاكاو وانيا درنا نص كاس تاع chocolat poudre. Allez vas-y ديري شوكولا هنايا. Voilà voilà بالعقل تدعيش. Voilà chocolat. J'ai 4 ans. J'ai 4 ans. Voilà باش يعرفوا les tatas بلي انيا عندها 4 ans، 4 سنين، راهي طيبة avec maman. D'accord D'accord صح. هادا ماشي كي نرجعو بس نكمل كي gâteau. Voilà نكملو عليها هذيك الشوكولا تاع les enfants. دوك نزيد عليها حتى تتعمر، لازم لي نص وشوكولا، شوكولا نص كاكاو. Alors هاوليك هنايا عندي كاس معمر. انا ندير انا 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 ماما انا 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 arrête. Voilà هنايا واش نكيل دوكا؟ سمحولي parce que راني غير نقيس ونقيس. هنايا عندي كاس voilà تاع الحليب يا خ انيا. ايه نسعى كاس الحليب ونزيدو الحليب الربع هذاك. Voilà كاس وربع. Voilà هكذا، ونزيدو مغرفه تاع la vanille. On va mixer tout ونولي عندكم يا خ انيا. Voilà انيا. Voilà روحي. Voilà هاي الشطره انيا. Voilà هاي ليك la sauce تاعنا. دوكا واش نديرو؟ صبري انيا، non c'est maman. Voilà نحو كاس حتى نقص deux doigts. Voilà هذا نحطوه بجيه ونجيبو نخدمو l'appareil تاعنا. يلا يلا انا. يلا يلا، allez، هنا نديرو في récipient تاعنا les œufs، ياك انيا؟ C'est quoi ça؟ Les œufs. Les œufs، ها بالعقل بالعقل، كي هكا. انا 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 انا. Oui، هيا ندير لها رشه صغيرة تاع الملح، voilà. هذيك voilà، هكذا. صبر، العقل، صبري. Voilà، دوكا واش نزيدو؟ شوكولا. شوكولا. Les du chocolat. Les du chocolat. ماما هي هي، ماما هي، انا ندور انا. روحي دوري. Attends. ماما. Attends، voilà، نخلطو bien. Et toujours هذاك الخليط نحينا منه كاس غير الا زوج deux doigts، هيدا نخلوه تجي، هذا نسحقو كي طيب. دوكا هنايا عندي، صبري، كاس فرينه، en tout نستعمل كاس ونص، après نشوف. كاس فرينه، كاس خميره كيميائيه، voilà، صبري. ماما ماما ماما، donne، خليك ندير donne. صبري. Donne maman. Donne maman, s'il te plaît. S'il te plaît maman, s'il te plaît. هاي avec ça، هاهي. Allez bien, mélange bien. Vite. Vite, vite. Voilà. Voilà, donc نزيدو النص. Voilà، هنايا راني عندي نص كاس واحد اخر تاع فرينه، نديرو ونشوفو على حساب البيض، الا خصنا شوية نزيدو مغرفه فرينه ولا زوج، sinon نكتفيو بهذا المقدار تاع كاس ونص فرينه. Voilà، c'est la recette préférée de Anya يخي. بعد خمرت la fête les enfants، هاي الطفوله، هكا تفرحي ولادك هكذا ب un petit cake هكذا mais fait maison، بالمقادير اللي كاينين في الدار، هذا ما كان، هما يفرحوا وانت تفرحي معاهم. شوفوا البيض تاعي شوية كبير، بس نزيد قسم غرفه. روحي خلطي. Voilà، هاوليك الخليط تاعي بعد ما زدت له انا مغرفه ونص تاع الفارينه على كاس ونص فرينه، فهمتوني؟ كل وحده تشوف البيض تاعها، انتي ديري كاس ونص فرينه، après يبان لك هذا القوام. Voilà، هنا انا دوكا نصبو في le moule ويدخل في ال four. ندير le cœur هنا، تديري اي moule عندك. Voilà، هذيك الخليط تاعي بعد ما درتو في le moule هذا، خبطتو هكا شويه، دوك نحطو في ال four اللي كان مسخن من قبل. سخنتو قبل ما نبدا، شعلت ال four تاعي باش يكون bien سخون، ونحطها طيب حوالي 20 الى 25 دقيقه. ديري ال cure-dent هذاك، شوفي الى طاب وتنحيه. À tout à l'heure. Voilà، هاوليك le cake تاعنا بعد ما خرجناه، نبدا ن piquer فيه. Voilà، هاو. اللي درت باش نشوفي la table. Voilà تبيكي هكذا ولا بالفرشيطه. عندنا هذاك خليط اللي خليناه باقي نديروه هكا عليه. ونخليه يشربو كاع. Voilà هاي ليك الكيك تاعنا كي خليناها شربت هذيك la sauce. دوكا نديرها تزيين خفيف، هذا اختياري، حب ديرها بال chocolat normal، ذوبت الشوكولا في حمام مائي ودرتها في العفسة هذه ونزين بها. هذا مكان. حاجة خفيفة simple اقتصادية تفرحي ولادك في هذه المناسبة تاع عيد الطفولة، مناسبة عالمية. زيد لها quelques bonbons من الفوق. قدامك. Voilà gâteau au chocolat. ايه درت انيا avec maman. يا la fête des enfants. La fête des enfants. Oui. Oui. Alors درنا لها تزيين خفيف بال chocolat au lait normal هكذا avec les bonbons. Avec les bonbons تاع les couleurs. يا اخي نشوف تاع les couleurs. Rose, Bleu, rose, orange. هيا orange, ايوا rose, وا هذا jaune, jaune, روج ايوا white, white, white. Voilà voilà هايك نقطعها ننزلها ماهيش باردة mais تشوفوا كيفاش تجي مشربة. هايلة. شهيتكم في الجنة. ناس ديروا les j'aime، ديروا les j'aime، abonnez، abonnez، خلوني commentaire، خلوني commentaire على le cake تاع انيا وشوكولا كيك تاع انيا. D'accord. Voilà. Alors voilà هذه هي le cake chocolat، gâteau chocolat. انا مع التصوير ما خليتوش، لازم تخليه في le moule تاعو يتشرب. Voilà هذيك le sirop وتبردو، وبصحه والراحة وصحة قهوتكم، و bonne fête à tous les enfants du monde, de mes abonnés. Et ما بقى لي غنقولكم تبقاو على خير، à la prochaine vidéo ان شاء الله. تشاو.